ده اسمه ايه؟ برتقال. ده برتقال؟ برتقال هيا زعلانه. ده اسمه ايه؟ لا يا مالك ده مش برتقال. برتقال. لا ده اسمه عنب. عنب. ده اسمه ايه؟ عنب. تاني اسمه ايه؟ عنب. شاطر. طيب ده اسمه ايه؟ عنب. ده موز. شطور. والصح تاخد شيبسي على طول. طيب دي اسمها ايه؟ طاقة. دي اسمها ايه؟ أخضر. ممتاز. ده اسمه ايه؟ كلب يا بيدي. هذا الكلب هو امشي. كلب. شاطر. ده اسمه ايه؟ هذا كلب. هذا ايه ده يا ماما؟ اسمه ايه؟ صح قول شاطر. ده اسمه ايه؟ أبو ايه؟ ايوه اسمه ايه بقى؟ أسد. اسد. برافو يا مالك شطور. مالك دي اسمها ايه؟ سمك. سمكة. سمكة. أسد أخده كوكي سمك. ماشي. ده اسمه ايه؟ ده اسمه ايه مالك؟ خضار. ده اسمه ايه؟ عنب. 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 طيب يا مالك يا شطور، اللون ده لون ايه؟ يا مالك لو قال صح هياخد شيبسية كبيرة قوي. اللون ده لون ايه؟ يا مالك اللون ده لون ايه؟ مالك مالك اللون ده لون ايه يا مالك؟ هاخد اللعبة. طب اللون ده لون ايه؟ مالك ها مين يقول ياخد الشيبسي؟ انا. مين يقول ياخد الشيبسي؟ قولي اللون ده لون ايه يا مالك؟ مالك اللون ده لون ايه؟ افتح بقك يا مالك. اللون ده لون ايه؟ قولي الاول. طب يلا قول لونه ايه؟ يلا قول اللون ده لون ايه؟ يلا عشان تاخد شيبسي تاني. اللون ده لون ايه يا مالك؟ مالك اللون ده لون ايه؟ يلا قول اللون ده لون ايه؟ أحمر. احمر. برافو شطور. طب مالك اللون ده لون ايه؟ أصفر. برافو شاطر يا مالك شطور. مالك الترابيزه دي لونها ايه؟ أحمر. احمر. شطور. برافو يا مالك. مالك الولد ده بيعمل ايه؟ الولد ده بيعمل ايه يا مالك؟ هو يشرب مية. ممتاز. هو بيشرب ميه. بيشرب ميه في ايه؟ هو يشرب ايوه مية. بيشرب ميه في ايه؟ دي اسمها ايه؟ إيوه. هو يربع فال. ايوه دي اسمها ايه؟ هو يربع فال. لا هو بيشرب ميه صح. دي بقى اسمها ايه يا مالك؟ هذا كان أفضل أنا هو. مالك دي اسمها ايه؟ هو يشرب مية. ايوه دي اسمها ايه؟ توقف. دي اسمها كوبايه. دي اسمها ايه؟ كوباية. دي اسمها ايه تاني؟ كوباية. برافو عليك كوبايه.